طلع ال niveau. لمن تبغي تقول طلع ال niveau بلال دابا؟ اللي عنده ال niveau طايح. شكون اللي بان لك عنده ال niveau طايح؟ شكون غادي نعدهم كاع؟ هذاك اللي معنيتي عليه، اللي قلت لي ها فلان طلع ال niveau، هذا راه كتمعني 100%. لا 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 لا، والله والو، والله ماشي على واحد، هذه على بزاف. بزاف عندهم ال niveau طايح. نعطيك un exemple، زعما je sais pas، زعما كراشيد، انت راك animateur ولا درت les caméras cachées ولا انت، كاين شي ناس sûr et certain، اقسم لك بالله بلي كاين ناس يعرفوك. انا ما نضربش الكارطه ولا السحاب، mais راني sûr et certain كاين وحدين كي انت تبان في l'émission الغدوه صباح، هذوك ما يبغوش، يقول شتا هذه يدير غير يدير n'importe quoi، هذاك راه غير يشكل، لا دخلها فلان هو اللي فوت له الاخر، هذاك ما يدير والو، يقتلوك وانت حي. هذو ما يبغوكش تنجح. انا نقول طلع ال niveau يا خويا. وما انا درت حاجه، انا راني نغني، انت روح دير تعلم dessiner، دير plombier، دير ما على باليش، روح عسل مانيش عارف، روح حسب الموجات، ستف القش، دبر خدمه.